أحبتي في الله، إن الأرق والسهر يعاني منه كثيرون، وتأثيرهما على الحياة يعد شاقا. فلذلك أنصحكم بالاستماع إلى هذه الرقية الشرعية التي بإذن الله تكون سببا في الشفاء وتحقيق الطمأنينة. توكلوا على الله واستعينوا به، فإن الشفاء بيده وحده. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، ورب الرياح وما ذرين، كلنا جارا من شر خلقك أجمعين. عز جارك وتقدست أسماؤك، ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا، وهم نائمون؟ أفأمن أهل القرى أن
يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون اللهم اجعل لنا من بأسك أمانا وسلاما وارزقنا طمأنينة وأمنا في ليلنا ونهارنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا هو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا هو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا اللهم ارزقنا النوم العميق والراحة الكاملة وامنحنا السكينة لقلوبنا اللهم ارزقنا النوم اللهم ارزقنا النوم اللهم ارزقنا النوم العميق والراحة الكاملة وامنحنا سكينة لقلوبنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون اللهم احفظ نفوسنا واحفظ أرواحنا اللهم اجعلنا ننعم بالراحة التامة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا اللهم اجعل نومنا سباتا اللهم اجعل النوم سباتا لنا اللهم اجعل النوم سباتا لنا
واكتب لنا الراحة والسكينة في الليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. اللهم أنزل علينا أمنة وطمأنينة واغسل قلوبنا من القلق والاضطراب. اللهم اغسل قلوبنا من القلق والاضطراب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا اللهم أسبغ علينا النوم اللهم أسبغ علينا النوم كما ضربت على أصحاب الكهف واجعلنا ننعم بنوم هادئ ومريح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. اللهم اخشع قلوبنا بذكرك. اللهم أسكن فؤادي اللهم أسكن أفئدتنا بذكرك وحدك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين. اللهم أنزل علينا سكينتك وطمأنينتك واجعل لنا من ملائكتك حرسا يحفظنا في الليل والنهار. اللهم أنزل علينا نوما عميقا. وراحة تامة واطرح عنا كل هم وقلق
واكتب لنا السكينة والهدوء. اللهم اكتب لنا السكينة والهدوء في هذا الليل يا كريم. اللهم أنزل علينا نوما عميقا وراحة تامة، وأطرح عنا كل هم وقلق، وأزل عنا كل هم وقلق، واكتب لنا السكينة والهدوء في هذا الليل يا أكرم الأكرمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.